السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي يكون عندنا واحد الدرس جديد ديال لا فيسكاليتي دو لونتربريز اللي غادي نشوفوا بيان سور واحد لا بارتي الاولى كنبداو بها لا تيفيا. غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس دي زابليكاسيون دي كيو سي ام فوسط لا فيديو اللي غادي نقادوهم انصامبل. مشينا على بركه الله. La TVA ou bien la taxe sur la valeur ajoutée. قبل ما نعطيو اي ديفينيسيون غادي نحاولوا نفهموا لو ميكانيزم ديالها ولا لو برينسيپ كيفاش كومون يل فونكسيون هاد لا تاكس او بيان هاد لامبو هذا ديالنا. داكوغ، باش نفهموا لا تيفيا غادي نعطيو واحد المثال اللي هو بسيط. غادي نعطيو مثال ديال واحد لونتربريز غنسميوها قرار راسك. هاد لونتربريز باش تبيع لي كليون ديالها ولا بدا خاصها دير لاشا ديال لي بيان اي سيرفيس. بحال لي مارشانديز، لي ماتيير بروميير، لي فورنيتور كونسومابل، لي زومبالاج، ترونسبور اتسيتيرا. من بيان سور من عند لو فورنيسور. ça veut dire هاد السيد هذا هو اللي كيفورنينا بهاد لي زيليمون هادو، وحنا خاصنا ولا بدا نخلصوه اون تي تي سي. ça veut dire كوا تي تي سي هو لو مونطون اور تاكس، القيمه ديال هادوك لي بيان اللي عطانا زائد واحد لا تاكس كتسمى لا تي في او بيان كتسمى لا تي في ريكوبيرابل. على اشرينا على لي مارشانديز، على لي شارج باغ اكزومبل، ولا على لي زيموبيليزاسيون. شفنا في لا كونطابيليتي اننا كنديرو باغ اكزومبل لاشا د مارشانديز ولا بدا كنديرو عليها ليطا تي في ريكوبيرابل سور شارج. داكوغ، هنا في المقابل هاد لونتربريز كدير لا فونت ديال لي بيان اي سيرفيس. بيان سور لي كليون ديالها، لي كليون حتى هما ولا بدا خاصهم يخلصونا اون تي تي سي. ça veut dire quoi تي تي سي؟ هي القيمه ديك تاعت لي بيان اللي بعنا ليهم زائد واحد لا تاكس كتسمى لا تي في. وهنا كنسميوها اون تي في اللي هي كوليكتي او بيان فاكتوري. Très bien, شفنا bien sûr في la comptabilité ملي كنديرو لي فونت ديال لي مارشانديز كنديرو معاها ولا بدا ايطا تي في فاكتوري. تري بيان، حتى لهنا فهمنا العلاقه ديال هاد لونتربريز مع لي كليون ديالها ومع لي فورنيسور ديالها. تري بيان، دابا غادي ندوزو اش لا ديكلاراسيون اي لو بايمون ديال هاد لا تاكس، كيفاش العلاقه ديالتنا حنا مع الدوله. تري بيان، كناخدو لا تيفيا كوليكتي او بيان فاكتوري اللي خدينا من عند لي كليون ديالنا، كنقصو منها لا تيفيا ريكوبيرابل سوا سور شارج او بيان سور ايموبيليزاسيون اللي خلصنا لو فورنيسور ديالنا. عندنا جوج ديال الحالات. الحاله الاولى هي تخرج لينا موجبه، الحاله الثانيه هي تخرج لينا سالبه. دونك غادي نخيطيو الحاله الاولى. الا خرجت لنا واحد القيمه اللي هي موجبه كتسمى واحد لا تيفيا دو. خاصنا ولا بدا ندوزو لا ديكلاراسيون اي لو بايمون ديالنا لاش للدوله. تري بيان، سوا في لو ريجيم اللي هو مونسيوال ولا لو ريجيم تريمستريال، على شهر ولا على 3 شهور. الدوله بيان سور اللي هي ليطا. تري بيان، نشوفوا الحاله الثانيه. الا خرجت لنا سالبه، سالبه ça veut dire اننا ما كتسالنا الدوله والو، حنا اللي كنتسالوها. ça veut dire غادي نديرو سولمون لا ديكلاراسيون، وديك القيمه اللي كنتسالوها غادي نغوبورتيوها الشهر ولا لو تريمستر اللي جاي. ça veut dire كوا غادي نغوبورتيها، غادي عندنا الحق نقصوها من الحساب ديال الشهر الجاي ولا ديال التريمستر الجاي باش نستافد منها، حيت انا باقي تنتسالها للدوله. Prenons le premier exemple. L'entreprise قرار راسك commercialise des produits imposables au taux normal de 20%. Prix d'achat hors taxe 1000 dirhams. La TVA de 20% c'est 200 dirhams. Prix d'achat TTC 1200 dirhams. Les ventes اللي عندها prix de vente hors taxe 1500, la TVA de 20% 300 dirhams et le prix de vente TTC 1800 dirhams. غادي ندوزو نحسبو لا تيفيا بهذا المثال هذا اللي هو ان اكزامبل شيفري. تري بيان، دونك كيف العاده لونتربريز ديالنا غادي
تشري des marchandises من عند لو فورنيسور غادي تخلصو ب 1200 درهم تي تي سي اللي فيها 1000 درهم اور تاكس اي لا TVA هي 200 درهم كتسمى لا TVA ريكوبيرابل في لا كونطابيليتي كنشوفوها في لو جورنال ديالنا سي 200 dirhams est ta TVA récupérable sur charge. Très bien. En contrepartie, غادي تبيع هاد لي marchandises le client ديالها. Le client غادي يخلصنا ب TTC 1800 dirhams. فيها 1500 dirhams hors taxe plus 300 dirhams ديال la TVA اللي هي la TVA collectée. Très bien. حتى لهنا فهمنا هاد لي زوبيراسيون. غادي ندوزو la déclaration et le paiement. غادي ناخدو 300 dirhams ديال la TVA collectée moins 200 dirhams ديال la TVA récupérable sur charge bien sûr على la marchandise donc شحال كتعطينا سي 100 dirhams هنايا هي الحالة الأولى اللي هي la valeur positive donc تنديرو la déclaration et le paiement ديالها d'accord غادي نشوفو المثال الثاني اللي هو واحد المثال بسيط l'entreprise قررت commercialise des produits imposables au taux normal de 20%. Prix d'achat hors taxe 5000 dirhams, la TVA اللي عليها 20% 1000 dirhams, le prix d'achat TTC en globalité c'est 6000 dirhams. Le prix de vente hors taxe 3000 dirhams, la TVA اللي عليها c'est 600 dirhams et le prix de vente en globalité c'est 3600. Très bien. غادي ندوزو نحسبو لا TVA في هاد الحالة هادي. كيف العادة لونتربريز ديالنا غادي تخلص كومبيان 6000 درهم لو فورنيسور باش تشري لي مارشانديز. فيها 5000 درهم اور تاكس و 1000 درهم ديال لا TVA. Très bien. دونك هنايا في لا كونطابيليتي كيف ما العادة كنشوفوها 1000 درهم في ليطا TVA récupérable sur charge. Et bien sûr كندوزو اش لا فونت ديال لا ميم مارشانديز. غادي نبيعوها لو كليون ديالنا. لو كليون غادي يخلصنا ب 3600 درهم شحال فيها ديال لا TVA سي 600 درهم هنايا تري بيان دونك اشنو كيبان لينا في لا كونطابيليتي سي 600 درهم في ايطا TVA فاكتوري تري بيان غادي ندوزو دابا لا ديكلاراسيون ديال هاد لا TVA 600 درهم ديال لا TVA كوليكتي اللي خدينا من عند لو كليون موان 1000 درهم ديال لا TVA اللي خلصنا لو فورنيسور كتعطينا سيت فواسي واحد القيمة اللي هي السالبة ça veut dire moins 400 dirhams هاد moins 400 dirhams كنعتبروها comme étant crédit de TVA حنا اللي كنتسالو للدولة دونك كيف ما شرحنا ديجا غادي نديرو seulement la déclaration lettre d'accord دابا فهمنا لو برينسيپ ديال لا TVA غادي ندوزو انصامبل واحد لابليكاسيون à faire Madame Hind est propriétaire d'une entreprise commerciale Frémiche a réalisé les opérations suivantes vente de marchandises hors taxe achat de marchandises en TTC acquisition des immobilisations en TTC travail à faire calculer la TVA due au titre du troisième trimestre sachant que le crédit de TVA du mois de juin s'élève à 10 320 donc هنايا المطلوب منا ساهل اننا نقادو لا TVA du trimestriel ديال هاد لونتربريز كوميرسيال داكوغ عطاونا لي زيليمون ديال لو موا juillet les éléments ديال لو موا août et les éléments ديال لو موا de septembre غادي نحاولوا نقادو لا TVA du ديال هاد لي 3 mois en même temps حيت هو le régime trimestriel d'accord خذ الوقت الكافي ديالك وجاوب على السؤال قبل ما ندوزو لو كوريجي ديال لابليكاسيون ديالنا غادي نديرو واحد التذكير كيفاش نحسبو سيغتان زيليمون الا بغينا نحسبو باغ اكزومبل لو مونطون دو TVA كنديرو لو مونطون اور تاكس فوا لو طو ديال لا TVA الا بغينا نحسبو لو مونطون TTC كنشدو لو مونطون اور تاكس كنزيدو عليه لو مونطون ديال لا TVA ou bien بواحد الطريقه اخرى كنشدو لو مونطون اور تاكس كنزيدو عليه لو مونطون ديال لوغ تاكس حتى هو بين قوسين فوا ولا مضروبه في لو طو ديال اش ديال لا TVA تري بيان واحد الطريقه بسيطه اللي هي اش لو مونطون اور تاكس
عامل واحد زائد لوطو ديال هذيك لا تيفيا اللي بغينا نابليكي. دونك لو مونطون اوغ تاكس تو سامبلومون كنشدو لو مونطون تي تي سي وكنقسمو على واحد زائد داك لوطو اللي كنحسبو ديال لا تيفي. داكوغ، نعطي واحد المثال. سوبوزون دابا عندنا لوطو ديال 20% اللي هو لوطو نورمال. الا بينا نحسبو لو مونطون اوغ تاكس ديالو هو لو مونطون تي تي سي مقسوم على 1.2. متفقين؟ دابا الا بينا نحسبو لو مونطون ديال لا تيفي. لو مونطون ديال لا تيفيا كنشدو لو مونطون اوغ تاكس فوا 0.2 اللي هي 20%. الا بغينا نحسبو بطريقه اخرى لو مونطون ديال لا تيفيا كنشدو لو مونطون تي تي سي هو الاول كنقسموه على 1.2 وبين قوسين فوا 0.2. وبطريقه اخرى اللي هي واحد لا ميثود اكسبريس كنشدو لو مونطون تي تي سي وكنقسموه ديريكتومون على 6. متفقين؟ باش نجاوبوا على لا كيستيون ديالنا غادي نسترجعوا لينونسي ديال لابليكاسيون واللي طلبوا لنا في لا كيستيون اننا نحددوا لا تافيا دو او تيتر ديال لو 3 تريمستر. اذا غنستعملوا واحد الطابلو بسيط اللي غادي يمكننا نجاوبوا على هاد لا كيستيون. غادي نحددوا في اول حاجه لا تافيا فاكتوري. كيفاش غادي نحددوا هاد لا تافيا فاكتوري؟ غادي ناخذوا لي فونت دو مارشانديز اور تاكس ديال لو موا جويي زائد ديال لو موا اوت زائد ديال لو موا سبتمبر. كلهم غادي نضربوهم في اش في 20%. علاش؟ حيت عطاونا اون اور تاكس. داكوغ، القيمه ديالتهم هي 280,000. غادي نمشيو ليليمون الثاني اللي هي لا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. منين غادي ناخذوها؟ من لاشا دو مارشانديز اون تي تي سي. دونك عطاونا القيمه هنايا بالتي تي سي. اذا كاش غادي نديرو؟ غادي ناخذو القيمه ديال شهر جويي وشهر اوت وشهر سبتمبر. كلهم غادي نقسمهم على 6. علاش؟ شفنا ديجا في لا ميثود اكسبريس اننا كنقسموا على 6 باش ننتقلوا من تي تي سي لاش لا تيفيا ديريكتومون. دونك شحال في القيمه ديالتها؟ سي 252,000 اكزاكت. تري بيان. غادي نمشيو لا تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. غادي ناخذوها من لاكيزيسيون دي ايموبيليزاسيون اون تي تي سي من لو طابلو ديالنا. غادي ناخذو القيمه ديال لو موا جويي اوت اي سبتمبر وغادي نقسموها كذلك على 6 حيت معطيانا اون تي تي سي. دونك القيمه ديالها هي 12630. دونك ولا بدا غادي نسترجعوا داك لو روبور دو كريدي دو تيفيا اللي تعطانا في لي نونسي اللي هو 10320. تري بيان. دابا يمكن لينا نحسبوا لا تيفيا دو او بيان لو كريدي دو تيفيا. ما عرفناش واش القيمه ديالته موجبه ولا سالبه. داكوغ، غادي نحسبوا لا تيفيا دو ديالنا سي 280,000 moins 252,000 moins 12630 moins 10320. شحال غتعطينا؟ الله يخليكم عطاتنا 5050. ça veut dire هذه هي لا تيفيا دو. دونك ما كاينش كريدي دو تيفيا حيت خرجت لينا واحد القيمه اللي هي موجب.